السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المتابعين. اليوم نتحدث عن طائر جميل أو عصفور جميل أو عصفور الزيبرا. الآن نوضح لكم أنواعه وأسماءه. هذا الطير الأول وهو اللون الرصاصي الأصلي لطيور الزيبرا، وهذا سائد في الأكثرية من هذه الطيور. والثاني وهو لون الظبي أو الغزالي والبني الباهت، ويأتي بعده الزيبرا أسود الصدر، ويليه زيبرا ذو الخد أو الوجنة السوداء، وزيبرا ذو الوجه الأسود، وزيبرا المائل للبياض، يعني في بياض الطير تحصل المائل للبياض، ذو الجناح الكستنائي، ويأتي منه الكريمي ويتداخل معه الفون. زيبرا ذو الجناح والظهر الرصاصي، يعني يجي جناحه وظهره رصاصية باهتة كذا، لونها على باهت. زيبرا ذو الخد الرصاصي أو البني، ويأتي بدرجات مختلفة، يعني درجاته كثيرة مختلفة. الزيبرا هذا النوع من الزيبرا. زيبرا المحبة، ويقصد بزيبرا المحبة، وهذا اسم سائد لهذا النوع من الزيبرا. وكذلك الزيبرا البرتقالي بكل الأنواع ودرجاته وأشكاله المختلفة. وزيبرا البطريق، وسمي بهذا الاسم لأنه يشبه البطريق، اسمه مقارب للبطريق. زيبرا المصبغ أو المبقع أو الملون، وكذلك الزيبرا الأبيض، وزيبرا ذو المنقار الأصفر. ويمكن أن يكون في كل أنواع الزيبرا. زيبرا ذو التاج أو الشوشة، يعني يأتي معاه زي الكريست أو الشوشة في مقدمة رأسه، وهو يأتي في جميع أنواع الزيبرا، هذه الشوشة والتاج، هذا نوع من أنواع الطفرة. أما بالنسبة للتركيبات، فإذا وضعت هذه الطيور في مطير وجمعت بين أشكالها وأصنافها، وادخلت عليها بعض المحسنات أو الطيور المقاربة لهذه الفصيلة من الزيبرا، فهي تعطيك ألوان جميلة، وإنتاجاتها تأتي بطفرة جميلة، وتميل إلى ألوان الكريميات والكستنائي والأبيض، وكذلك بعض الألوان المتداخلة بالسواد والبياض والبلاك الأسود. إذا دمجتها مع بعضها البعض، وكذلك وضعت معها بعض الأنواع سوف نذكرها لكم الآن، تحسن من نسل هذه الطيور وتعطيها طفرة جميلة جدا. لذلك سوف نوضح لكم بعض الطيور التي يجب عليك أن تدمجها معها في المطير حتى تعطيك ألوان جميلة وتعطيك أصوات جميلة. فمن هذه الطيور طائر جلديان أو بلديان، وهذا كما ترونه في الصورة أمامكم أو الفيديو، هو طائر جميل ويمتاز بعدة ألوان مختلفة ودرجات مختلفة، وله كثير من الهاوين أو المربين. لذلك يجب عليك دمج هذا الطائر مع الزيبرا. هذا الطائر من أنواع الحساسين أو الحسون، وهذا الطائر ألوانه جميلة وصوته شدي وجميل، فإذا ضفته مع هذه الطيور سوف يعطيك إنتاجات جميلة جدا. كذلك شرشور أو شرشور بنغالي أو البنغالي، هذا برضه إذا أضفت مع الزيبرا سوف يعطيك أشكال جميلة وأصوات شدية وجميلة. الشرشور ممتاز باللون الترابي أو باللون البني الفاتح، وهذا لون مميز يعطيك ألوان كريمية أو ألوان فاتحة لهذه الطيور. كذلك إذا أضفت لها طائر السيستم أو طائر الحسون البري أو الحسون اليماني، فهذا يعطيك
أصوات جميلة شدية لهذه الطيور، ويعطيك بعض الاختلاف في ألوان هذه الطيور. يجب عليك إذا دمجت مع هذه الطيور أن تدمج معها طيور مقاربة في الحجم ومقاربة في المواصفات والشكل، حتى تعطيك أشكال جميلة ومقاربة في الشكل والحجم. لا تضف إليها الكناري، لا تضف لها الحسون السوري أو بعض الطيور الكبيرة، لا، أضف لها الطيور المقاربة لها في الحجم وفي الشكل. هذه الطيور مسالمة، وهذه الطيور يجب عليك المحافظة عليها من البرد الشديد والحر الشديد، فالبرد لا يناسبها وكذلك الحر الشديد لا يناسبها. أيام البرد حافظ عليها وقم بتدفئتها وتغطيتها في فصل البرد، وهو موسم الإنتاج لهذه الطيور، ولذلك يجب عليك المحافظة عليها في هذا الفصل ومن تيارات الهواء وتغطيتها جيدا. أما في فصل الصيف فيجب عليك تبريدها وتهوية المكان ووضع الشفاطات أو التكييف المناسب لهذه الطيور. هذه الطيور تحب أن تعيش أو تعشش داخل الأوكار أو داخل الصناديق أو داخل الفتحات المغلقة، لذلك إذا أردت أن تضع لها عشاش فضع لها صناديق مقفلة أو بعض الفتحات التي تدخل إليها وتضع صغارها أو بيضها. الأكل الذي يناسب هذه الطيور الخس والفواكه، وكذلك البذور مثل الدخن، الذرة البيضاء، الذرة الصفراء، كذلك السمسم، الريحان، وكثير من البذور. وعليك بقشر البيض أو البيض المسلوق مع قشره، فهذا مناسب لهذه الطيور ويساعد لتقوية الكالسيوم لهذه الطيور، ويساعد على الإنتاج لهذه الطيور. إذا فقدت هذه الطيور الكالسيوم انسى أن هذه الطيور سوف تنتج عندك. ذكرنا لكم الطيور الدخيلة على هذه الطيور وكيف تعطيها نسل وإنتاج جميل. هذا الطائر السيستم، وهذا الطائر جميل ومغرد، بإمكانك إضافته إلى طيور الزيبرا، وبإمكانك إصدار سلالة جديدة من هذا الطير. كذلك ذكرنا لكم حسون جولديان، وهذا الحسون ممتاز وألوانه جميلة وجذابة. كثير من الناس يقولون عن هذا الطير أنه زيبرا، هذا ليس بالزيبرا، إنما هو من أنواع الحساسين، وهو من الطيور الذي يتأقلم مع الزيبرا. وكثير من المربين أنتجوا من هذا الطير مع الحساسين، أو أنتجوا من هذا الطير مع الزيبرا، وأعطاهم أشكال جميلة وسلالات حلوة وأصوات شذية. هذا الطير من الطيور المغردة، وإذا وضعت مع الزيبرا الإنتاج يطلع كذلك مغرد، أو الطيور وفراخها تأتي مغردة. تحدثنا عن أنواع الزيبرا وأصنافها والطيور التي بإمكانك أن تدخلها عليها، وكذلك هذه الطيور يجب عليك أن تضعها داخل مطاير حتى تتمكن من الإنتاج، وهي تضع من 3 إلى 5 بيضات إلى 6 بيضات، وإنتاجها وفير. وكذلك الذين يريدون ممارسة التجارة أن يصنعوا لهم مشروع من هذه الطيور، فهي مربحة إذا أضفت كذا سلالة في مطير أو سلاكة ودمجتها مع بعض وأعطتك ألوان نادرة وألوان جميلة، فهذه الطيور سوف تدر عليك الربح الوفير بإذن الله. لا أنصح بالاكثار منها داخل السلاكات كما ترون في هذه السلاكة، فهذا خطأ كبير، لا تستطيع الطيور التكاثر فيه، وإنما ضعها هكذا داخل
مطاير أو أقفاص وسيعة حتى تتمكن من الإنتاج، وهيئ لها الجو المناسب، وبإذن الله سوف ترى من وراء هذه الطيور خير. وضحنا لكم ما فيه إن شاء الله الكفاية لهذه الطيور، وكيف يمكنك شراء هذه الطيور، وكيف يمكنك التمييز بين أنواعها والتفريق، وكيف الإنتاج من هذه الطيور. فهذه الطيور جميلة، ودمجها مع بعض برضو جميل. وهذه الطيور من الطيور الأليفة والطيور المسالمة والهادية غير العدوانية، بإمكانك وضع كميات كبيرة مع بعض